مشاهدينا الاعزاء بالفعل هملول قدم مستوى راقي في اللحظات الاخيره، انتزع المركز الاول بشعار سعيد بن عامر بن سالم العويسي. تهانينا والناموس. نشاهد الان انطلاقه الشوط السادس عشر بتعداد اشواطنا في صباح هذا اليوم لمسافه 2 كيلو متر ضمن تاهيل مهرجان العين وافتتاح 2 كيلو متر لهذا الموسم ضمن التاهيل. نشاهد الان أميرة تتواجد على مقدمة الشوط لزايد بن مطر. المنصوري يتواجد في العريض، يتابع لنا انطلاقة أميرة وهي في المركز الأول متسيدة هذا الموقف، بينما نشاهد غيم لساري بالصير بن سالم بن علي العامري يتواجد بغيم المنطلقة بدورها على مستوى ثاني المراكز ودخولها على المركز الأول، بينما نشاهد المركز الثالث وصل إشعار ابو حميد راشد بن زايد بن عبد الله ابو حميد المزروعي يقدم لنا مغثة اللي واصلة الآن في هذه اللحظات، بينما المركز الرابع ما شاء الله وصلت أريام لمحمد بن مطر بن سعيد بن شليل المزروعي. قدم لنا الشبابية في صباح هذا اليوم، يقدم لنا أريام، هذا هو بن شليل حاضرا في تحدياته ويبحث عن نقطة ثانية في صباح هذا اليوم. بالفعل بن شليل وتابع الآن وصلت مغثة لراشد بن زايد بن عبد الله ابو حميد، والمركز الثالث غيم لساري بالصير بن سالم بن علي العامري. المركز الرابع خيرة لسعيد بن سالم بن سعيد بن صالح المزروعي، وصلت الآن الرسمية قادمة لسالم بن عبيد بن مبارك الاكتبي أيضا يبحث عن نقطة ثانية راعي الرسمية. ونعود إلى البداية، نعود مع بن شليل يتواجد يتقدم على البداية الأولى، يقدم لنا أريام الجميلة، أريام الحلوة، أريام بشكلها الممتاز، أريام بشعارها المميز. هذا هو ابو مطر محمد بن مطر بن سعيد بن شليل المزروعي، ويتابع لنا أريام مطر بن محمد بن مطر بن سعيد بن شليل. يا اخوي يا مطر وصلوا كل جماعة، ولكن العصا في الابطان متمكنة وعندها مخزون وعندها احتياط وعندها قوة. هذه أريام. المركز الثاني شعار ابو حميد، والمركز الثالث عندك يا سعيد يا بن سالم، ولكن روح مع هذا العرض الكبير ليتقدمه أريام وعصاها في الابطان ما شاء الله بأداء كبير على أرضية الميدان. سلامنا وتحياتنا والناموس لمحمد بن مطر بن سعيد بن شليل. النقطة الثانية مع هذا الشعار. المركز الثاني تأتي مغثة راشد بن زايد بن عبد الله الحميد المزروعي. الثالثة أخيرة لسعيد بن سالم بن سعيد بن صالح المزروعي. أعود إلى التوقيت لحظة فوز أريام وانتزاعها للصدارة. بالفعل 3 دقائق 7 ثواني 3 أجزاء من الثانية. تهانينا لمحمد بن مطر بن سعيد بن شليل